alaikum, j'espère que vous portez bien et soyez les bienvenus dans une nouvelle vidéo qui portera comme sujet l'œuvre d'Antigone. Mais avant d'analyser et d'étudier cette œuvre, il est très important de s'arrêter au niveau du mythe d'Oedipe. بمعنى أسطورة أوديب. هاد أسطورة أوديب راه واحد الفقرة مهمة في l'œuvre اللي غادي نقراو. Donc j'ai besoin de votre attention s'il vous plaît. L'histoire se déroule à Thèbes. بمعنى أن هاد القصة اللي غادي نعاودو دابا وقعت في مدينة Thèbes où le roi s'appelait Laios et la reine s'appelait Jocaste. الملك ديال Thèbes كان سميتو لايوس والملكة كان سميتها Jocaste. Donc هنا je vous présente les deux personnages principaux ديال le mythe d'Oedipe. Un jour, la reine tomba enceinte. Un oracle leur prédit que cet enfant va tuer son père et se marier avec sa mère. Donc, عندنا بلي الملكة اللي هي جوكاست حملات ومن بعد ما انتشر خبر الحمل ديالها في المدينة جا واحد الكاهن اللي هو لوراكل قال لهم بلي الجنين اللي حامله به الملكة جوكاست غادي يقتل الاب ديالو وغيتزوج بالام ديالو. دونك لو كوبل جوكاست et لايوس فكروا مزيان وقرروا انهم من بعد الولاده après l'accouchement ils vont délaisser leur enfant غادي يتخلاو على الابن ديالهم. دونك اوديب l'enfant naquit. اوديب هو الطفل اللي ولدت جوكاست fut abandonné dans la forêt comme une proie aux bêtes. Un berger le trouva et le confia à Corinthe. Donc كما قلت لكم le couple جوكاست et لايوس تخلوا على الابن ديالهم ورموه في واحد الغابه كوم بخوا اوبيت كفريسه للحيوانات. ولكن لقاه واحد لو بيرجي لقاه واحد الراعي وداه معاه لكورانت واحد المدينه. دونك 20 ans après من بعد 20 عام اوديب cherche sa famille et quitte كورانت. من بعد ما اوديب سمع بزاف ديال الاشاعات في البلاصه فين كبر قرر انه ينوض ويقلب على الابوين الحقيقيين ديالو. Dans son chemin, il rencontra un chevalier. Ils se sont disputés entre eux. Alors Oedipe tua son père. في الطريق ديالو هو غادي تلاقى واحد الفارس. في الطريق ديالو هو غادي تلاقى واحد الفارس. تناقشوا وقع بيناتهم شي مشكل. دابزو Oedipe قتل le chevalier. Alors que le chevalier à la base c'était son père. Oedipe قتل الاب ديالو بلا ما يعرفو. دونك كما كتشوفوا معايا ان لو بروميير ولا الشرط الاول اللي قال لنا لوراكل تحقق. يعني الامر الاول اللي قال لنا لوراكل انه غادي يقتل الاب ديالو تحقق لينا من بعد ما دابزو بلا ما يعرفوا بعضياتهم. Ce dernier continue son trajet jusqu'à Thèbes. Devant une portail, il trouva un orgue appelé le Sphinx. Il lui réclama que si il découvra une énigme, il va disparaître. Donc من بعد كمل الطريق ديالو هو غادي لمدينة تيب. قدام البوابة ديال القصر لقى قدام بوابة المدينة سمحوا لي قدام بوابة ديال المدينة لقى واحد الوحش اللي كانوا مسمين عليه لو سفنكس. داك الوحش كان كيهدد اهل المدينة وكان خالعهم بزاف وقال لي داك الوحش انه الا عطيتيني الحل ديال هاد اللغز اللي غنقول لك دابا غادي نختفي جو في ديسباريتر. دونك اللغز كان على الشكل التالي: qui est l'être qui doué d'une seule voix à quatre pattes le matin, 2 à midi et 3 le soir. بمعنى شكون هو الكائن اللي كيتمشى في الاول على 4 د الرجلين من بعد على 2 وفي التالي على 3. دونك لا سوليوشن ولا لو ريزولتا ديال هذا اللغز هذا كان هو لتر هومان هو الانسان. Oedipe a réussi la solution ديال l'énigme. L'orgue bien le sphinx a disparu. وباش يكافئوه الناس ديال اهل المدينه والناس ديال تيب قرروا انهم يزوجوه الملكه اللي بقات فوف اللي بقات ارمله. دونك اوديب غادي يتزوج بجوكاست اللي هي الام ديالو في الاصل. اوديب وجوكاست ولدوا 4 ديال الولاد. عندهم أنتيغون اللي هي البطله ديال القصه اللي غنقراو،
بولينيس إتيوكل إي إسمان. من بعد واحد المدة، واحد الفترة، أوديب و جوكاست عرفوا في الأصل. أوديب و جوكاست ولدوا 4 ديال الولاد، عندهم أنتيغون اللي هي البطلة ديال القصة اللي غنقراو، بولينيس إتيوكل إي إسمان. من بعد واحد المدة، واحد الفترة، أوديب و جوكاست عرفوا الحقيقة باللي جوكاست هي الأم ديال أوديب وأوديب هو الابن ديال جوكاست. Donc en apprenant la terrible nouvelle, Oedipe devint aveugle, se creva les yeux et Jocaste se donna la mort. Donc من بعد ما ساقوا الخبار الحقيقة المرة اللي كاينة، دونك أوديب عمى عينيه و جوكاست انتحرت. من بعد les deux frères Polynice et Étéocle se sont mis d'accord de gouverner une année chacun à tour de rôle. دونك الملك اللي كان هو أوديب ما بقاش، بقاو الولاد ديالو بجوج اللي هما إتيوكل و بولينيس. اتفقوا الاخوان بجوج على انهم كل واحد فيهم غادي يحكم لمده عام، فاش يسالي الحكم ديالو غادي يعطي البلاصه الاخ ديالو. داكشي اللي وقع. دونك لو بروميي اللي حكم لينا تاب كان هو إتيوكل، هو اول واحد حكم المدينه. إتيوكل refuse de céder sa place à son frère Polynice. من بعد ما سالا العام ديالو رفض انه يعطي المكان ديالو، انه يعطي الحكم لبولينيس. دونك كما كتشوفوا إتيوكل ما احترمش الوعد اللي عطى الاخ ديالو. celui-ci fut rallié d'autres pays pour combattre son frère Étéocle. دونك بولينيس من بعد ما وقع عليه المشكل مع الاخ ديالو إتيوكل مشى دار الحميه على خوه، بمعنى مشى استعن بواحد الامراء اخرين ديال بلدان اخرين باش يتحاماو على الاخ ديالو إتيوكل. سي دو فرير سو سون انترتوي، تقاتلوا كل بجوج بهم ماتوا. دونك تاب بقات بلا حاكم. شكون هو اللي غيحكم لينا تاب après la mort ديال les deux frères Polynice et Étéocle et après la mort ديال Oedipe؟ c'est Créon. Créon هو le nouveau roi. وشكون هو هاد كريون؟ يعطي المكان ديالو انه يعطي الحكم لبولينيس. دونك كما كتشوفوا إتيوكل ما احترمش الوعد اللي عطى الاخ ديالو. celui-ci fut rallié d'autres pays pour combattre son frère Étéocle. دونك بولينيس من بعد ما وقع عليه المشكل مع الاخ ديالو إتيوكل مشى دار الحميه على خوه، بمعنى مشى استعن بواحد الامراء اخرين ديال بلدان اخرين باش يتحاماو على الاخ ديالو إتيوكل. سي دو فرير سو سون انترتوي، تقاتلوا كل بجوج بهم ماتوا. دونك تاب بقات بلا حاكم. شكون هو اللي غيحكم لينا تاب après la mort ديال les deux frères Polynice et Étéocle et après la mort ديال Oedipe؟ c'est Créon. Créon هو le nouveau roi. وشكون هو هاد Créon في الأصل؟ Créon c'est le frère de Jocaste. c'est l'oncle maternel d'Antigone et d'Ismène. Créon هو الأخ ديال الملكة جوكاست، هو الخال ديال أنتيغون وبولينيس وإتيوكل وإسمان. دونك من بعد هادشي اللي وقع والموت ديال الإخوان بجوج، كريون هو اللي حكم البلاد وقال في واحد الظهير ملكي، خرج أمر على أنه que le bon frère Étéocle serait fait d'imposantes funérailles, mais Polynice le vaurien, le révolté, le voyou serait laissé sans sépulture, la proie des corbeaux et des chacals. donc الأمر ديال كريون كان واضح، وقال على أنه إتيوكل هو الأخ اللي لو بون فرير، هو الأخ اللي يعني ما غدرش الأخ ديالو، غادي يدار ليه جنازة، وبولينيس غادي يتلاح قدام الأسوار ديال المدينة بلا جنازة،
بلا ما يغطيوه بلا حتى شي حاجة باش يكون عبرة للخونة اللي في المدينة. Je vous donne un nouveau rendez-vous باش نبداو les personnages ديال l'œuvre et pour faire une analyse très détaillée d'Antigone. Merci pour votre attention. À la prochaine.